هلا حلواتي، معاكم ليان بمقطع اليوم. اليوم راح من القاعدة الاتفاقية. اليوم راح اسوي روتين في القاعدة، بس ما راح اسوي، راحوا ببيت خالتهم. يلا نبدأ. بس مثل ما عرفتم يعني من يعني هسه كبوكة جديد. هسه يلا نبدأ. وصلتم. بس يلا شكرا. وإذا أسقط تستمرون يعني راح أعمل لكم حفلة 1000 مشترك. يلا إنه راحوا على بيت خالتهم وبس. يلا فهاي مثل ما قلت لكم هذه توكا بوكا جديدة ويعني قد حلوة البيت، فراح أعرفكم على البيت. فهي راحوا على بيت خالتهم، بس ما يعني بعدين راح ألغيها. okay بس ألغيها، بس عشان البيت. هذا البيت كان بيت قبل، هذا اللي صار هذا البيت. فهذا البيت ايش رأيكم؟ هذا اللي خلينا نعمل الدنيا صباح. يلا عشان تشوفون، شوفوا هذا وهاي الأضية وهذا يعني نقول هذا الحمام وهذا يعني مش شعر بس يخبوهم شعرهم مثلا، ومثل هذا الأشياء اللي من الأطفال. غيرت بيهم أشياء ما عندكم. فهاي توكا بوكا الجديدة، هاي توكا بوكا الجديدة. أنا عندي الأشياء اللي يعني بيهم كان عندي بس هذولا. عندي لي هنا، لي هنا، هاي لي هنا، كان عندي لي هنا. مثل ما قلت لكم أنا اشتريت iPad وتي وبس. يلا الأشياء كلها جديدة يعني، والبيت يعني هنا جديد. فيلا okay صورت لكم اشياء بس هسه لكم. هذا عندنا هاي مال كيك وهاي طاوة، وهنا عندنا يعني اشياء بسيطة من السكينة ومن الصينية، وهاي الصينية هاي اللي يخبطون بيها ما ادري، وهاي اللي يخلون بيها. شوفوا هاي الصالة يعني اللي يدخلون بيها. okay هاي الصالة، وشوفوا هاي يقعدون هنا، وهنا ياكلون. تقولون ما دخلت شيء، دخلت جوا فما يبين. وفوق شوفوا هاي النافورة. يلا هذا المطبخ وهذا الحمام وهذا الباب هنا. يلا بعد ما يعني بعد ما شوية بالبيت بعد ما يعني. فيلا نطلع على الطابق الثاني. الطابق الثاني غرفة الاثنين اللي عجايب. okay ملك هناك فوق تقعد. فما راح اعمل لكم كل الفيديو. فما راح اعمل لكم كل الفيديو، بس راح اعمل لكم يعني مثل بس يعني اشوفكم البيت. ما راح اشوفكم كل شيء، بس يعني اشوفكم يعني ما راح اعمل لكم قصة. فهاي غرفة مين يا ترى؟ انا غيرت هاي، تعالوا اشوفكم. ما غيرت الاسماء لا تخافون، ما غيرتهم. ما عليكم، ما عليكم انه بس اخذ حواس واجي. okay هذا حواسكم. هاي عليكم. هاي طيب، هاي بيها مثل يمكن إيه، هذا هذه فلوس والعاب وكذي. okay، بس راحوا على البيت، خلتهم يعيشون. هذا الأب ذكرونه اسمه أحمد، والبنت اسمها هاي، ذكروها ما غيرت شعرها، لأن لا، غيرت شعرها. okay، غيرت شعرها، سميتها أيمن، سميتها هي اسمها يعني أصلا جوري. لا، هاي جوري، جوري جوري، وهاي جود. جود اللي كانت عندها شعر شكل بالعصا، غيرتها، خليتها هذا الشعر cute كثير، عجبني أكثر من هذا، بس هذا همينة حلو ترى. والأم همينة كذي، وميمي ما غيرتها حبيبتي، وملك همينة ما غيرتها. okay، الأم والأب بس الأم خليتها بدون مناظر والتليفونات كله الأشياء. فيلا، هاي غرفة جوري، لا، جود. إيه، هاي جوري، هاي مجود. okay، راح اشوفكم. شوف هنا تفهموني قرطاسية عشان يعني تدرس، و القنصور مالها، فما عبيتها كثير بعد. وبعد هذا عندها حواسة، مين ما عبيت لها حواس كثيرة. okay، خلينا ننزل. هي لا تقولون يعني إنها غيرت توكا بوكا كلها، يا لا، يا عادية، نفس توكا بوكا، بس شوية يعني تنغيروا بها. تدرس. يلا، عجبكم هذا الطابق؟ اكتبوا لي بالتعليقات، ويلا كل الطابقات عجبتكم اكتبوا لي بالتعليقات، ويلا نشوف الطابق الثاني. شكرا شكرا يعني يا guys كثير على الدعم، ويعني حبكم كثير. ويلا هسه يا لازم نشوف الطابق الثالث مال أم وأب الجنة. احنا كنا في مسبح، هذا في يعني منظفات. okay، هذا الزبالة، وهنا في يعني منظفات خلينا من الغسالة هذه. وشوفوا هذا المسبح الخرافي، كيف خرافي. أصلا هذا يطلع، هاي حلوة. شوفوا، ضحكوا على هذول الألعاب، يجننون. أكثر شي عجبني، كيف ما عجبني أكثر أنتم. وشوفوا الأم، غرفة الأم، الأب، هاي هنا البلكونة، وهنا نحفظ ميمي الحلوة عشان عليها يعني ودكتي. هنا الأم تقعد أو الأب، شيء دقيقة واحدة. يلا، هذا القلب يصير نعملها شكل، بس أنا عجبني القلب، خلاص القلب. وهاي فلوس عندهم كثير. هنا يعني الأم تلبس هنا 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 هنا، طبعا شوية أشياء. هذا هاي okay، هذا زين. okay، حلو، يعني التعليقات. وشوفوا هاي غرفة الميمي، لا ما ميمي، جوري، ميمي وملك. okay، ميمي وملك هون الجو، ميمي تنام، okay، بطانية تنام، وملك هي تنام عشان هاي دبدوبها تحبها. كان كلوب، بس فوق الكلوب ما جبتها. فيلا هوني أغراض ميمي، هذا من الملك. Okay، هذا من الملك فوق فوق، ما أتوقع. زين، شوفون عندنا اللعبة هاي. لا والله guys، دقيقة. Okay، اسمع، كل الألعاب جبتها كلها. يلا، هاي من ملك وهاي من ميمي. Okay، وهاي ميمي اللي تلبس من الأشياء اللي يعني حفوظة، وهذا هذا الرضاعة مال ميمي، وهاي من الرضاعة مصاصة. هاي iPad مال ميمي والله. Okay، ملك، أنا أتغلط بهم ملك وميمي. يلا يلا، إذا عجبكم البيت اكتبوا لي بالتعليقات، ولا تنسون ال like وال share وال subscribe، ويلا bye.